شلونك؟ شلون صحتك؟ اهلا وسهلا بحضرتك، تفضل. ويا بلا زحمة عليك، عبيت رصيد ب30.5. اذا تقدر تعلي صوتك رجاء. عبيت رصيد بال50. اي نعم. واستقطعوا من عندي 3700. وهذا الرقم تتصل منه لو رقم ثاني حضرتك؟ اي. الو، تسمعني اخي؟ اسمعك، صوتك واضح تي. بس انا حسب اللي بالي انه ما عندك تعبئة على هذا الخط، بس وقت تعبي حضرتك؟ عبيت امتى عبيت؟ صار له 7 اشهر. ها؟ صار لك 7 اشهر من. يعني صار لي 7 اشهر من عبيت هيك. 7 اشهر صار لك من عبي، صار عندك استقطاع حضرتك؟ ما إيه. مخابر به مرة. ها؟ الو. أحبو. الو. وياك. يعني قبل 7 اشهر صار عندك استقطاع حضرتك 1000 دينار؟ اي، انا ما متاكد بس عبيت قال لي 7 اشهر. ناسيكم. ثواني، خل انا اشيك بلا زحمة عليك، ممكن؟ شيكي على راحتك، وياك برنامج الخاص. قل قل يصق كي قل طيران كي قل طيران. الخاص ها قلنا شو زعلت اسبوع. ولا سهلة. قلت بس شلون اشترك بس؟ الو. اي وياك. اخي، اخر مرة عندي رصيد شهر 11 وشيكت كان 5000. شنو؟ وعندك استقطاع؟ كم؟ شنو 11؟ شنو 11؟ شنو 11 شهر صار لي؟ لا، شهر 11 صار 3 اشهر. شلون عرفت؟ اي، من رحت للمش، اي. قل شلون عرفت؟ شلون عرفتي زين خويا؟ اخي حضرتك هذا اللي ظهر لي بالبرنامج انا، على العموم ان شاء الله ما عندك استقطاع. قلها ممكن اردح من هالبرنامج؟ يعني ورسائل واضح؟ واضح. زين، شو اسمكم على الفيسبوك؟ يعني مثلا اتواصل وياكم. موجودة صفحة زين العراق، تقدر تكتب على الفيسبوك زين العراق وتتواصل. يعني صفحتك الخاصة؟ حضرتك هذه الصفحة الرسمية بشركة زين اخي، واضح؟ يلا. اهلا وسهلا، عندك سؤال اخر؟ لا حبيبتي. لا والله، بس لا اتصل عليكم هم، يلا في معنى. اهلا وسهلا، سعيدين باتصالك، شكرا، اتصالك زين. حبيبتي، ردي علي.